اني سلطي ادخل بس البنات الحلوات، الولد ما يدخلون، ما يدخلون، اي ولد ما يدخل. ولك تعال لك بس البنات، والله اي ولد يدخل امرده مرد اشقه بالنصين. تعال يا حلوة يا ام جمالك وعالشعر الاحمر. طبعا البنات يدخلن بس البنات الحلوات. تعال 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 لك بنيه، تعال على قلبك، تعال والله اللي يطبق اقسمه بالنص. هذا انا علمه هذا. تعال لك تعال تعال تعال، ايه لزمت لك تعال. ما يدخلون الولد بس البنات، بس البنات الحلوات يدخلن، الولد ما يدخلون. لك تعال اصلد اصلد، هذا علمك. بحوس على البرتقالي يا ابويا سوف الزمان، بس البنات الحلوات يفوتن، الولد اشقهم بالنص، اشقهم بالنص. لك تعال خاب حظي انهزم هذا كان مله. بس البنات الحلوات تعال اقسمك بالنص، الولد ما يفوتون، الولد ما.